بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. مرحبا بكم إخواني في قناة العالم الرقمي للربح من الإنترنت. سنكمل إن شاء الله سلسلة معهد العملات الرقمية التي نحاول من خلال توضيح كل ما تحتاجونه للحصول والتعامل بعملة البيتكوين وباقي العملات الرقمية. في هذه الحلقة سنتكلم عن موقع كوين ماركت كاب الذي يعتبر كمرجع أساسي لأي شخص يهتم بالعملات الرقمية. فموقع كوين ماركت كاب يحتوي على تفاصيل أكثر من 1000 عملة رقمية، حيث يعرض لكم أسعار العملات الرقمية والمواقع الرسمية للعملات الرقمية، كما أنه أيضا يقوم بإعطائكم الرسم المبياني لتوضيح الأسعار طول السنة. فكما قلنا هذا عدد العملات الرقمية على المنصة الكوين ماركت كاب. هنا مجموع العملات الرقمية بالتفاصيل. مثلا البيتكوين يتصدر القائمة لأنه هو أول عملة رقمية. مثلا بالنسبة للبيتكوين الماركت كاب الآن حجم التعامل بالبيتكوين 105 مليار و926 مليون و527 ألف و596 دولار. يمكنكم معرفة السعر الحالي للعملة الآن 6189 دولار. حجم التعاملات في 24 ساعة الحالية 4 ملايير و559 مليون. مثلا بالنسبة للبيتكوين قبل نفتح هنا البيتكوين والإثيريوم مثلا. هذه الحلقة فقط لتأخذون فكرة عن إذا كنتم من المهتمين بمجال العملات الرقمية ستستعملون هذا الموقع العديد من المرات. مثلا لايت كوين هنا الآن مبلغ العملات الرقمية في السوق 254 مليار و138 مليون دولار. هنا حجم التداول في 24 ساعة الحالية 16 مليار و834 مليون. هنا بيتكوين دومينوس، استحواذ البيتكوين بنسبة 41.7%. مثلا هنا بالنسبة للبيتكوين نلاحظ الآن في السوق العالمي الآن في البيتكوين يرتفع بنسبة 0.86%. هذا الرقم يمثل عدد القطع من البيتكوين. فحاليا بعد تعدين البيتكوين 17 مليون و113 ألف و437 بيتكوين. الحد الأقصى للبيتكوين الذي يمكن أن يصله البيتكوين 21 مليون قطعة من البيتكوين. لذا الخبراء والناس الذين يدرسون في المجال بعد انقضاء هذا إعادة الوصول إلى 21 مليون بيتكوين فسعره سوف يعرف ارتفاعا ملحوظا. هنا بالنسبة للإثيريوم مثلا كما قلنا هنا يمكنكم أيضا أنه يعطيكم الرسم المبياني. نلاحظ أنه هنا البيك بالنسبة للقمة التي وصل إليها البيتكوين تقدر بحوالي 16 ألف دولار أو تجاوزت 20 ألف. بالنسبة مثلا هنا للإثيريوم نفس الشيء. شيء مهم بالنسبة لهذا الكوين ماركت كاب، هذا الكوين ماركت كاب يمكنكم الولوج من خلاله مباشرة إلى موقع العملة الأصلي، وذلك لتفادي النصب. مثلا إذا كنتم مثلا الحلقة التي كنا قد قدمناها لتحميل محفظة البيتكوين فهناك مواقع نصابة. لذا لتحميل المحفظة بأمان بالنسبة للبيتكوين أو اللايت كوين أو أي عملة الكوين ماركت كاب تذهبون إلى هنا ويب سايت ويعطيكم جميع المعلومات الخاصة بالعملة. هنا الكود سورس، هنا المواقع. هذا مثلا موقع الرسمي للعملة الإثيريوم. يمكنكم هنا تحميل محفظة الإثيريوم من هذا الموقع. أيضا بالنسبة لللايت كوين فمثلا اللايت كوين هنا نلاحظ الآن انخفاض لللايت كوين. اللايت كوين كان وقد تجاوز 300 دولار في ديسمبر 2017. الآن هو في انخفاض، سعره هو الآن حوالي 81 وصل منذ قليل إلى 77 دولار. المنحنى الذي هو باللون الأصفر يعطيكم قيمة اللايت كوين بالنسبة للبيتكوين. مثلا هنا لاحظ أن الآن سعر اللايت كوين في ارتفاع زائد 1.06%. أيضا بالنسبة للبيتكوين 0.63%. اللايت كوين مقابل دولار ومقابل بيتكوين. أيضا من خلال الكوين ماركت كاب لايت كوين هنا يمكنكم فتح الموقع بكل أمان، ويمكنكم إذا أردتم تحميل محفظة اللايت كوين الخاصة بكم على حاسوبكم من هذا الموقع.
سنحاول إن شاء الله تقديم حلقة بخصوص محفظة اللايت كوين. فمثلا اللايت كوين هنا الآن في السوق موجود حوالي 57 مليون قطعة من اللايت كوين. العدد الأقصى لللايت كوين الذي يمكن تعدينه هو 84 مليون قطعة. سعر اللايت كوين بالدولار مثلا الآن 83.20 دولار. سعره بالبيتكوين 0.013، وهذه الأعداد بيتكوين. يمكنكم تغيير لغة الموقع من هنا إلى الفرنسية مثلا أو أي لغة. أيضا العملة، تختارون العملة بالدولار، الأورو، أي الكورونا، أي عملة تريدون. يعني من خلال كوين ماركت كاب، زيادة عن العملات المعروفة هناك العديد من العملات، مثلا الزيكاش، البيتكوين، الزيليكا، يعني جميع العملات التي يمكن التداول بها الآن في السوق. الآن نلاحظ يعني انخفاض هام للعملات الرقمية، لذا أدعوكم بالعمل. قدمنا حلقات كيفية جمع العملات الرقمية، هناك حلقات في القناة العالم الرقمي. أدعوكم للاشتراك بالقناة وتفعيل خاصية الجرس ليصلكم كل جديد، والضغط على زر اللايك إن أعجبكم الفيديو. ولا تبخلوا علينا بتعليقاتكم إذا كان لديكم أي سؤال أو استفسار بخصوص الموضوع. أدعوكم أيضا يعني لمشاهدة هذه الحلقات، يعني بخصوص الآن يجب استغلال انخفاض هذه العملات الرقمية وجمع الساتوشيات منها. هذه كانت الحلقة الرابعة من السلسلة. في الحلقة القادمة سنحاول إن شاء الله يعني تقديم طرق واستراتيجيات للربح الساتوشيات وجمعها واستثمارها فيما بعد. وأيضا سنعود إلى السلسلة التي تختص بالتسويق الإلكتروني حول تيسبرينج، وسنرى إذا كنا ما سنقدم حلقات حول أمازون أو موقع جيربيس للأفيليات إن شاء الله. وصلنا إلى نهاية الحلقة، أشكركم على متابعتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.